اليوم صباحا اتصل أحد الإخوة من خارج العراق، قال: يا سيد، تدري أنا وين هسه؟ قلت له: وين؟ قال: أنا بضريح السيدة زينب. قال: أريد أفتح المايك وأريدك تسلم عليها سيد. أنا قلت لها كلمتين، قلت لها: الصرخة بالعراق تسمعيها مولاتي، والدمعة بالعراق تشوفيها، عينك على أهل العراق وعينك على أهل البحرين يا زينب. ويا زينب طلعت، وزينب من طلعت مو هينة، وحاجت أبو علي، حاجته. ايش قالت له؟ قالت له: لا تقول ما عندك جمهور، لا تقول ما عندك جمهور، لا تقول ضيعت الأخوة يا حسين. ثورة على الظالمين.